لو موجودين فحواء أحسن لك تخلع. أول حاجة الكسل ينفع ملكة. تاني حاجة البخل، والبخل مش مادي، يعني بخل في عواطف، في كلام، في حب، في رومانسية، في مشاعر. تالت حاجة الشك، لو هي بتشك في نفسها أو بتشك فيك أو بتشك في كلام الناس اللي بيتقال لها أو عندها تجارب مش أحسن حاجة، يعني ما عندهاش ثقة، فدي هتعاني معاها جدا. رابع حاجة وهي المقارنة، لو طول الوقت بتقارنك بحد أو بتقارن ظروفك بحد يا ريت ما تسمح لهاش بكده، لأن ده هيودينا لخارطة. ولو هي مش راضية عن العلاقة دي هتبتدي تشوف كل اللي بتعمله سلبيات، مجهودك مش باين، فمهما تعمل أنت مش عاجب، فهتوصل لمرحلة من الإحباط، فبلاش أحسن. سادس حاجة وهي أنانية أو نرجسية، يعني عايزاك لنفسها بس، ودي مش هتعرف تشوف معاها لا شغلك ولا أهلك ولا تشوف اللي وراك ولا أصحابك، وعايزاك طول الوقت لنفسها. سابع حاجة وهي النكد، لو الست بطبيعتها نكدية أو مثلا ما بتفكش بسرعة ولما بتزعل بتضرب بوز وممكن تاخد أيام وساعات علشان تعرف تفكها، فدي أحسن لك تاخد خطوة لورا وتشوف أنت هتقدر يعني تتعامل مع الطبع ده ولا لا. تامن حاجة وهي الغضب، لو هي ما بتعرفش يبقى عندها ضبط نفس وقت الغضب، يعني طول الوقت بتكسر، بتزعق، بتشتم، وما بتراعيش إن حواليك، دي هتتعب معاها جدا، فلازم تحسن سلوكها أو برضو تاخد خطوة لورا وتفكر تاني. آخر حاجة ودي مهمة جدًا، جدًا، العِند. الست العنيدة من أصعب أنواع الستات في التعامل، لإنها ما بتسمعش الكلام، بتعند من أجل العِند، عايزة طول الوقت كلمتها اللي تمشي، ولو جات على نفسها وعملت حاجة عشان ترضيك هتعملها بتذمُّر وهتعملها من غير نِفس، وهيبقى برضه باين عليها وهتفضل